السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت ندير واحد العمارة نعمر بها شي بطيبيطات. يلا على بركة الله نشاركها معكم. عندي هنا البصله الخضاريه اللي مقطعه، هنا الفلفله الحمراء والصفراء، هنا خيجو، هنا الفلفله الخضراء، هنا الشدر ديال الدجاج اللي مقطع مكعبات كوا صغيورين هانتوما، وهنا القرعة الخضراء اللي محكوكه. نجيد هنايا جيت العود فاش غادي نطيح هاد. انا كلشي درتو في خطره، درت كلشي كاع البصله والحيمات تاع الدجاج وكلشي، ما درتش حاجة بحاجة. غنجيب التوابل، شوية الابزار، سكينجبير، الدجاج تيبغي الشدر تاع الدجاج تيبغي سكينجبير، شوية الخرقوم، ندير شوية التحميره، ندير الملحة، ندير شوية الربيع، قزبر ومعدنوس، نزيد شوية صلصه الصوجا. نتوما تتواتى مع هادشي تاع العمارة، بالاخص الا كان فيه الشدر تاع الدجاج. هي صافي. دابا كنخلطو واحد الخضار مع الشدر ديال الدجاج والعجينه راه عجنتها في العجانه باش غندير البطيبيطات، راه خليتها كتخمر. ونجينا دابا تنوجد الحشوه. صافي غادي نخليه الخضيره تطيب هنا. هذيك العمارة باش بغينا نعمرو البطيبيطات ها هي تطيب، طالعه لنا واحد الريحة يا سلام. ها نتوما صافي راه بدات كتنشف من داك الماء. العجينة راه كتخمر، حنا غنبقاو على هاد الحشوه باش تبرد. العجينة خمرت لينا ديال هادوك البطيبيطات اللي بغينا نعمرو. هانتوما غادي نحيدوها نحطوها. البطيبيطات نتوما تحكموا فيهم، بغيتوهم كبارات صغارات اللي بغيتو. غادي ندير هاد البطيبيطات، نديرهم نلولبهم هكا شوية تيطلقوا ونرجع معاكم. حنا جينا لهادوك البطيبيطات وشرحناهم، خليتهم تطلقوا شوية. ضروري تندير شوية الطحين، ها هما. غندير دابا ديك العمارة اللي بردات، قسمتها على حسب الخبيجات باش يجوني كاع مقادات، وحده ما تجي ضايعة. هانتوما كلهم كندير فيهم. ايوا على ما بغا يجيو زوينين. فيهم الشدر تاع الدجاج، فيهم كاع هاد التوابل، فيهم غنرجع ندير شوية د الفروماج. ايوا المهم راه العين اللي كتاكل، راه حنا تنبغيو نوعو شوية للدراري. غندير كاع فوقهم شوية د الفروماج هانتوما. صافي غنجمع الطبيطات هانتوما. هانتوما غنخليهم تاني واحد شوية، غادي يطلقوا واحد شوية باش بين ما شخلت المقله باش ندير فاش نطيبهم. ها انتم تندير لهم كي الشراء. صافي غادي نمشي عليهم كاع بهاد الطريقة حتى نكملهم، ونخليهم واحد شوية ثاني يطلقوا، ومن بعد عاد نبدا نطيب، نقرش ونطيب. البيضات اللي عمرنا ها انتم شوفوا تبارك الله كتيجيو. كنخليهم العافية وكنطيبهم، كنخليهم كل شوية غلاضات باش ما يتقطعوش ملي نكون نقرش فيهم مع ديك العمارة. ها انتم نديرها بشوية باش ما تقطعش ليا العجينة، باش ما تخرجش ديك الحشوه. قطعوها بشوية هكايا، ديروا عفوا تقرشوا غير بشوية. هانتوما صافي كنخليهم كل شوية غلاضات. هانتوما شوفوا تبارك الله هكا راه كتنفخ. هانتوما البيضات معمرات كيتنفخوا. هانتوما شوفوا تبارك الله طالعه منا واحد الريحة زوينة ديال الحشوه. غادي نحيدها. صافي غادي نرمي واحدة اخرى. صافي نخليهم كاع نمشيو عليهم بهاد الطريقة حتى نطيبوهم. انا كملت هذوك الطيبيطات، هذه هي الاخرى. ها انتم شوفوا كيتنفخوا. ها انتم شوفوا تبارك الله. هاد الطيبيطات اللي شاركنا معكم اللي عمرنا، يا سلام على ريحه طالعه منهم. هانتوما تيجيو تبارك الله زوينات، كاع جاو كاع تنفخوا، كاع جاو تيتبومباو. غنوريكم من الداخل العمارة. سمحوا لي باقيين سخانين. هانتوما دابا قرب اذان المغرب. هانتوما شوفوا تبارك الله كي تيجيو واحد الريحة يا سلام. نتمنى تجربوهم بهاد البصله الخضاريه، كتجي زوينة بزاف هاد الوقيته. ها انتم شوفوا تبارك الله. ايوا شكرا لكم، نتمنى تكملوا الفيديو حتى الاخير، واللي ما مشترك يشترك وديروا لايك الله يخليكم. وشكرا للناس اللي تيدعموني، شكرا لهم، شكرا للناس الجداد اللي دخلوا عندي القناة، مرحبا بهم والف مرحبا، وبالصحه والراحة. ونتمنى لكم عواشر مبروكه وتدوزوها بخير وعلى خير ان شاء الله.